تنجم تقدم لنا روحك déjà؟ سميدة أمل من مساكن، 23 ans، technicienne informatique. خطيبي غانم جريبي، bon هو ما جاش تو معايا puisque engagé في خدمه، ما ينجمش يجي، c'est tout. Donc شاركت justement في ال concours هذايا، donc Diamant. كيفاش عرفت déjà ال concours؟ كيفاه عرفت؟ سامحني؟ كيفاش عرفت ال concours؟ كما قلت، page Facebook forum الافراح. Bon، اني puisque نلوج على، معناها نشوف les salles de fête ونحب على، puisque عندي programme تاع عرس ان شاء الله على قريب. Par hasard لقيت هال page ولقيت ال jeu وعجبتني وقلت علاش ليه، معناها نحاول بالك نربح، والحمد لله ربحت، ça va. وكي لقيت donc page Facebook دخلت، donc زيد شفت الساله، شفت؟ Bien sûr، شفت زيد ال site نتاع الساله وشفتها، معناها الساله بالباهي وحلوه مزيانه. شنو ربحت donc مع ال concours هذا؟ Une journée détente spa في Regency Hotel. مشيت استعملتها déjà ولا مازلت ان شاء الله؟ ليه، مازلت. مازلت باش ان شاء الله. و donc انت ان شاء الله معناتها donc قريب، معناتها قلت؟ العرس ان شاء الله قريب، اي. العرس justement، معناتها par rapport à une salle كيما هكا، معناتها un rêve معناتها تكون هنايا مثلا؟ Bien sûr، سالة حلوة وما نتصورش معناها باش نلقى خير من هكا باش نعمل une fête لهنا. En plus معناها ان شاء الله معناها العرس باش يكون السكنة لهنا في تونس، donc تصور bonne idée معناها باش نعمل ال fête لهنا ولا voilà. Merci beaucoup. De rien.